السلام عليكم حبايبي، فيديو جديد في قناتكم قناة جمال وطبخ سيداتي. فكما غادي تشوفوا فنزيهه دخلوا عليهم السراقه للدار، شوفوا اشفروا ليها توعدات السارق انه ما غيفكها منه حتى واحد، وانهم غيتلجأ للقضاء، وان السديات كلها تفرغات عند الدرك الملكي باش ياخذوا الاجراءات اللي هي ضرورية. فهي قالت ان السرقة ماشي بالقيمة المادية اشفر لك، ولكن مادام ان السارق تجرأ ودخل عليك للدار فانه يقدر يدير اي حاجة، ويقدر يتلاقى مع شي واحد يصفيها ليه ويدير ليه شي حاجة كاع كثيرة ويقتلو. فهنا غتعرفوا التفاصيل كاملة اش وقع، والله ياخذ الحق في اي واحد كيتهجم على خوه المسلم وكياخذ ليه شي حاجة بغير حق وكيعتبر، وكاين اللي كيعطيهم مبررات وقالوا لا انه يمكن انه محتاج ولا هكا، ولكن فالسرقه ما عندها حتى تبرير وما غنبرروا ليه حتى حاجة. فشوفوا كلشي. المهم راني غادي ندير les retouches les sourcils ديالي، غادي نحط لكم اش نقول لكم هنايا. قسما بالله الى احسن اختراع هما الكاميرات. شوفوا البنات، غادي نحط لكم واحد الفيديو، خصوصا الناس ديال لونازده اللي متبعيني من لونازده. شوفوا لي هاد الكماره هذا اللي كيشفر في داك الشيء ديال الوليدة، الا تعرفتوا عليه غير من حوايجو. والكاميرات راه ما كاينينش غير في هاد الجهة اللي غادي نحطها لكم. يلا رسلهم لي خويا السيد. الناس ناعسين في امان الله وهو داخل كيتسحب يشفر. تصوروا وفي بلادكم وما كاينش الامان، ال sécurité صفر صفر صفر. انا نحط لكم الفيديو من نمسح حتى شي حاجة وتعرفوا عليه. الناس اللي متبعيني من لونازده تعرفوا لي على هاد خينا هذا الشفار هذا اللي كيشفر، شكون هو. de toute façon حنا انا غادي ن porter plainte وندير عليه l'avocat، والله يموت نمرمدو، d'accord، والله يموت يتمرمد. الناس ناعسين في امان الله وهو داخل كيشفر، d'accord. البنات بقاو معايا دابا. والسيد عارف الكاميرات وهاجم شرع، واش فهمتوني؟ عارف الكاميرات وهاجم الشرع ودير ال capuche. يعني كنطالب الناس اللي متبعيني من لوناز، انا عارفكم بزاف منكم تبعيني، غتعرفوا غير من حوايجو، d'accord. de toute façon هذوك الفيديوهات غادي يمشيو عند ال gendarmes وغيتحط به plainte. وكون تلاقى مع با وبا راجل كبير، كره بدا كيضرب معاه، كره طيح شي روح، واش فهمتوني؟ وشكون اللي يرضى تهجمني على دارو هكاك، تدخل ليه لدارو جالس كيشفر في الدجاج وتابع الدجاج، كيشفر في البيض الدجاج وما نعرف، يقدر المرة الجاية ما عرفتش دير. واش فهمتوني؟ غنحط لكم l'enregistrement ديالو، الناس اللي تتعرف عليه من حوايجو يعطونا السمية ديالو، حنا غادي نحطو به شكاية. انا اللي غنتكلف بهذا الشيء، d'accord، انا غنتكلف بهذا الشيء. يجي شي واحد من عائلته يجي يبدا يدمع على با، والله ما نعقل عليه حتى انا اللي غنحط شكاية، انا اللي غندير المحامي وغنحط شكاية، لان المرة الجاية غادي اخويا يدخل علينا بالسيف حتى للدار. واش فهمتوني؟ هاد النوع هذا المرة الاولى يهز البيض يهز الدجاج، المرة الجاية ما عرفتش. الامان 20% لا كان عاد في هاد البلاد السعيدة 20%. راه قلتها لكم شحال من مرة، المغرب كيتطور، كيتزاد les riches، كيتزيدوا في les richesses ديالهم، les pauvres كيتزادوا في la pauvreté ديالهم. sécurité ما نعاودش لكم، خاصك من الف الف كاميرا والدار بيك والدار بيك. voilà sécurité، عولي على دراعك وعولي على كاميراتك وعولي على فلوسك وعولي على المحامين وعولي على طلع وهبط، sinon ياكلوك. واش فهمتيني؟ sinon ياكلوك. انا هاد القضية هادي ما كنتش كيسحاب لي في المغرب ما كايناش la sécurité، vraiment la sécurité تردي البال، خارجه وحاضيه راسك، لا واحد يمرمقها معاك ولا شي واحد تلاح لك على التليفون ولا شي واحد يتبسل عليك ويكون قد ولدك. قسما بالله مرة خرجت انا واختي، والله الا براهش قد بنتي اسيه، كيتبسلوا علينا حنا قد مواتهم، قسما بالله. البنات اللي عرفت الشفار شكون هو يقولها لي، خصوصا الناس ديال لونازده اللي متبعيني. وتصوري اعجزوا عن التعبير، اعجز عن التعبير. نخلي لكم هنا واحد ال case هنايا، d'accord، قولوا لي شكون هو هاد الشفار هذا. شوف كيتسحب بحال واحد الديب، عرفتي؟ فكرني بداك الديب اللي كنا نشوف في الرسوم المتحركة. تفو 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 تفو. امي مسكينه ليل ونهار توكل في هذوك الدجاج وهذاك bébé توكل فيه مقابلاه، وتجي نتايا برد الكتاف يا الحرامي، يا اللي والدك ما رباكش، يا اللي والدك ما رباكش، يا عفة الرجال، يا البرهوش، يا المقلق، يا المصدي، يا المشد، تجي نتايا تشفر ليها عرق كتافها. هي راه عزيز عليها دير داكشي، c'est sa passion، واخا تعطيها مال الدنيا، ولكن تدي ليها bébé من بيبياتها ولا دجاج من دجاجها بحال ديتي لها عينيها. سير الله يركيها لك يا ولد الحرام، ولكن والله يمك تندخلك، والله يمك تندخلك للحبس وعقل عليها، d'accord؟ وغيوصلك الفيديوهات ديالي، d'accord؟ حيت متبعيني بزاف من الدوار وعارفينك وغيكونوا عارفيني انايا، d'accord؟ البنات، عرفتوا علاش؟ ماشي قضية ان داكشي c'est pas cher، راه واحد يجي يدي لك اليوم دجاجه، غدا يجي يقبض لك الروح. attention، ما تستهنوش بهادشي. شتي هذا اللي يعطي خاطر يدخل لدار بنادم امن ناعس في 70 نومه وكيدخل لك لدارك، هذا راه هجوم شرع، راه ماشي قيمة هذاك bébé ولا هذاك وتر. تيمشوا لينا في دقيقه، هذوك الفلوس دقيقة دقيقه. هذاك شي دوك الدجاج ديال امي وهذاك bébé ديال امي شدوه كامل، كنخسروا انا ساعة في مراكش، d'accord؟ كنخسروا انا في ساعة القيمة ديالهم. راه ماشي في القيمه، راه في l'infraction اللي دار، راه في هذيك، راه داك الهجوم شرع عندك في قلب دارك. جاي السيد كيدير les courses في قلب دارك، تيهز. المرة الجاية شنو يجي؟ هاد المرة الجاية يجي يصفيها لي، واش فهمتوا؟ وهنا يا حبيبي كما غتشوفوا التسجيل كيفاش واضح ان شخص جا، فنزيهه قالت انه شفر الوالدة ديالها bébé، فقالت bébé اللي القيمة المالية ديالو اللي هي 300 درهم، فهي قالت ان ماشي بالقيمة المادية ديالها، فالام ديالها كتعشق هادشي وكديرو عن حب وكتلاها فيه، وهذا الشخص ماشي اول مرة. ودابا هي نشرات هاد المقاطع كما غادي يبان لكم هنا كيفاش كيتسلت وكيفاش عارف انهم كاينين كاميرات، ولكن رغم ذلك فباغي ياخذ، ولا في النية ديالو انه يشفر كما غيبان لكم هنايا. فخدا لها bébé، وكاين اللي قال لها راه يمكن فيه جوع، ولكن قالت انها التصرف ما كيبرر حتى حاجه. فكاين ناس ما شاء الله وباقي راه باقي صغير، فيقد انه يعري على كتافو ويمشي يخدم وما يرزيش عباد الله في الرزق ديالهم والممتلكات ديالهم. يعني غير لكم اللقطة اللي شد فيها bébé، ها هو وخرج هربان من الدار، خدا bébé ومشى. فكما كتعرفوا في الاماكن كيكون الاسواق الاسبوعيه، فكيمشيو كياخذوا اي حاجه، كما كنقولوا كيتهجموا على رزق ديال عباد الله وكياخذوه وكيبيعوه. هنايا عاوتاني كيفاش كيوضح كيفاش من اللحظة الاولى اللي دخل، وقالت يمكن انه يكون والديها ولا الاب، فمادام السارق كيدخل للدار فكتكون عنده النية انه يشفر، الا ما شفرش والله في لي شي واحد فقد انه يهجم عليه ولا يدير ليه شي حاجة خايبه. فالله ياخذ الحق في اي واحد كيتهجم على خوه المسلم. فهاد المقاطع هي اللي كتوضح كلشي، وشوفوا التفاصيل كاملة اش وقع.